100% حومة، 100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة كريزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. يا خويا رمزي دخلها معايا، هيا هيا هيا. اسمح لي فمك بونجو. خلينا يا رمزي حبس، يا رمزي حبس تيكو تاع باي على البيع. قاعد بين انت ليست دايرة حاله، جايب لي تيكو تاع باري شحال هذا شحال؟ انا شريتو 600,000 حسبوه 200. تسمى شارقو نتايا. اما سرقوه ما هادو لي فوندور بعدا خداعين، بغيت واش دار ليه؟ والله ما نكذب. السلام عليكم. سلام خويا، مرحبا بك. صباح بيبي. مثل العشاء الله يبارك. تفضل خو، واش خصك الفد؟ حانوت حانوتك خويا. هذا خوه. هذا دار 6.5، هذا جبت حبه برك هبطتها حبه. هذا انت وابراهيموفيتش، حق الله غير انت وابراهيموفيتش راكم لابسين. هذا premier choix خويا deuxième. مسخر بي، انا ما نخدمش الترك شريكي، هذيك تاع لاشي، انا من البلاد ديالك، من بلادهم. قيسو قيسو حبيبي قيسو يجي. شو هذا اخو؟ اوه لا لا اسمح لي خويا بلا ما نشوف، حق ربي غير خاتم. كاين مرايح هنا اخو. هذاك واش ما انت واقيلا نجيب واحد ليا كي شتو فيك لازم نلبس واحد انا. ماشي يبان لي صغير. راهو صغير يا اخو، هما يتلبسوا هكذا. يتلبسوا هكذا. ما نحبش واش يلبسوهم مطلصين. اي اش كي تمشي وحدك، غير الا جا ابراهيموفيتش للجزائر هذيك هاو معاك هو هكذا ومشى. الله غالب. ساعدني شوية اخو. شحال نقصلو هذا؟ روح والله غير كي جيت وليد حومه نرقليك. سيد قال لي حبه الاخرى قالت لي عندك. مريض على بالك، او داير حاله التليكو غاشي كاع وطلص به. والله. او داير له الصولد دوك هذيك 200,000 يعطيك واحد شحال خلص؟ 700,000. تمريض. والله ما نكذب. تريكو العليطه تاعو خرجت سبحان الله. زيادة على بسات، حبت حاجة وحده سالي. يا خو على سامي هذا كاع زعف خويا العزيز، تسمى انت وكان جيت في وقتنا حنا بكري غير تهبل، حنا شغل سنافر كاع هكذا كاع زروقه خو، نحبوا نلبسو كيف كيف. بكري. ايه الهزيه راك تتبسم. كاش حجيله ولا؟ هذه تصار هذه. انا نقدمو برك، انا عجبتني هذه القمجه، قمجه ما شاء الله اكارو شابه، انا كرهت من كل رولي هذا يا ايني. وين نلقى هذا؟ والله بو دايرة في المونوبري دايرة حاله. اوه مونوبري هذيك تاع الطرفاني هذا. هذاك هو. بارك الله فيك خويا. تبارك. اوب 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 اوب. ها قول واش رايك؟ عليك عادد ولا تحسد؟ ماما يا الله كللو. ما من ترك للو مصباح يشوف فيك، رد بالك عشاق الطاقة ما يتلاقى. هاي تصبح على خير. بشير واش راك خويا ابراهيم؟ مصباح عينك بيك يا فتاقه يا خو. الرقم جاي كيما تاع السعيد. اي مادام هي لا موضة حنا خاوه لبسو كيف كيف، المهم حب حاجة نقية وماشي مدقرصه خو. هذيك هي، هذه عليها تصويره عاد الصور. نروحو خو ندوي فيها les souvenirs. هيا خويا هيا خويا. يا حسرة بكري نحيك ري حبيبي. صح معليش نقول لك حاجة، انتوما مو كنتو تلبسوا normal وخفيف ظريف وما كاش الخدع، درك عباكش معناتها هاد ال problème تاع les vendeurs يبلع fort يجبدك هكذا ارواح وخص يحط يدو بالك في المصحف ويقول لك هذه جاتك الله الله، عباكش يديروا؟ يجيك خاتم ها مع اللي انت beau gosse. يا داني والله هايل هذا يا خو، بصح انا حبيت شوية déchiré la mode تعرف، هذا simple يا والله غير الاخراني حبيبي هكا. هذا واش كاين؟ هذا الوازن كاين في ال dépôt. Ah bon كاين؟ نجيب الحبة. والله غير heureusement اقسم بالله غير البارح جبتهم من اسبانيا. البيج كاع واش كاين خو؟ عطينا عطينا. سمير ادي ال cutter اديها، نحي لي هذاك الخيط اللي راهو يجيني الفوق، الخيط تاع ال rideau. يا خلاص ساعة خو ساعة. يا سمير ساعة خو، السيد غير يستنى اخو، واش درت؟ اخويا شوف الكوبايت شوية. زريبه روعه. اسمع شحال la taille هذا سيدي يلبس 40. هذا 38. كيفاش نديرو؟ شنو شوف اي جعدو جعدو جعد. وجعتني هادو خو، شوف les pointures فوقها يا خو. اختي والله غير داتك سينما اخويا العزيز. السينما خو انت في رجلي انا اللي نحس. سياتو بلا فراس. يا نحل الفراش. سيتو سي. نلبس انا حاجة هكذا خو، انتوما غير تبيعوا يا. هاي جاتك fort خويا العزيز، شحال شابه شوف. بلا فلاش نجينا خو، شوف لنا. والله غير جاتك خاتم، تطلق روحها ضربه توالف. نتزوج انا خاتم، روح. هاي هاي جبنا. ولا هنا. حوس قمجاك تعرف. قمجة صبرت، شوف هذه la couleur. ماشي هذه مليحة يا. هذه شنو كي الله سبحان الله، هذه الاخرى جبت حبه برك. حبه حق ربي غير حبه يا ما فيهاش les tailles. لا قيسها تجيك، ها هو عطيني كتافك الله يبارك. خلاص شبيك والله غير حبه، صدقني بالله غير حبه. خلاص هاي روح قيسها. اوه هاي ليك خو جاتك سوا سوا. لا ماشي يعني حسها شوية كبير عليها، ما كاش taille اللي صغيرة عليها. قلت الاخرى. ايه الاخرى جاب، اصبر وقيلا جاب واحد صاحبي وحده كيما هادي ليه. ماشي خسارة فيك شريكي، نروح نجيبها لك. ماشي تاع السيد خويا انت عجبتني، تسالي client ديالي عجبتني في القصران. دبر راسك دوك نعيط لك. هاي ما كسرتش كاع معاه والله غير اللي كيديهم كاع. هاي كبير. شوف بعت 3 حبات صافي قعدوا لي 150 حبه، والله غير اللي كيديهم ما بعتهمش العام اللي فات نبيعهم هذا. يا لطيف يا لطيف، يحلف ويسخط على جال باش يبيع حاجة. هادي هي ال marketing، البيع والشراء. انا قريت marketing ما نكذبش عليكم، ما نشري training حره نلبسها حتى نكره، لان جات نستيكيها نبيعها اكثر من سومتها كاع. كيفاش هادي؟ واش راك دير دادي؟ مسح training يا خوك تعرف. صح دادي حاله غير تمسح فيها، ارميها دادي ارميها. فنرميها انت مريض تاع نبيعها خو، هادي تجيب لي bon prix في الدار. بنت بلدها شو طيبة دادي، واش حتجيب شحال تبيعها؟ جي معايا عشية لاله. هاي لك عمو حاجة شابه. صح اخويا حبيبي، هاي لك شوف. شحال دار دادي حبيبي؟ هادي عطاوني 900، خرج من الدار برك عطاوني 900 يا خو. حره كيف قديمة لبسها يا ربي زوج سوايع خو، والله يا ربي زوج سوايع. جاتني شوية صغيرة فاهم، هابطة كابا يا خو. شو الكوبا كي تحكمها تملك خو. واش رايك؟ زوج سوايع برك هادي ماشية. ماشي. السلام عليكم. سلام صح. شوف شحال عطاوك خو؟ عطاو لي 9 يا خو. سليم هذيك الكوبا. حبس سوا نديها خويا. مليون تبيع لي. مليون السيد وقال لي مليون. انا عطيته مليون واحد نديها. مليون و50 تبيع. يا خويا 12 نديها 12 c'est bon. صحتك 12. صحتك صحيح. ايه ارمي عليا تشيب ياك 50 يا. هذا ما كان. مازال عندي هذيك الناصه شريك. normal ياك تعرف نجيبوها دلاله طلع لي السومه ونستيكي. هذه السومه تباش لاصق قديمة هذا. يا ودي يشرو يتباع والله غير زيد لي 50 زيد. ايه روح ساهل تحت نفس القهوة. هادو تجيب لك. كاين الله غير اقسم بالله غير البارح جيت مسطول. علاش بزاف. صح فطوركم وصحة رمضانكم ونحبكم كاع. دير شحيحة هنايا الله مصرف هنايا خوتنا. ريتو خويا. انا عجبتني هاد القمجه هادي à carreaux هايلة شاهبه. نعاودها. وعلاه ما هادي؟ واش شق ما يتلقى. سنافر كاع هكذا كاع زروقه يعني نلبسو كيف كيف. لا لازم حطبه راه. الله يسجيك حبيبي. اسمع واش نديرو؟